حاملين فراشهم ليناموا على الطرقات والحدائق، وآخرون قضوا ليلتهم عالقين في مركباتهم في زحمة خانقة. آلاف اللبنانيين من الجنوب يفرون إلى بيروت. السبب اللي عم تشوفوه مو المعارضة السورية على فكرة، ولا حزب القوات اللبناني، ولا أهلكم في طرابلس، ولا أهلكم في سوريا. السبب هاد كله وراه مين؟ وراه العمامة الإيرانية، وراه المرشد الأعلى، وراه الدولة الإيرانية اللي غرقتكم في هالمستنقع وباعتكم وراحوا يدقوا ويعملوا حلف مع الأمريكان. طولوا بالكم، طولوا بالكم عشان تعرفوا لما بنقولكم إيران تعرفوا شو يعني إيران. لما بنقول لك إيران تعرف شو يعني إيران. إن شاء الله هلا تعلمت كيف ولائك ولا إيران لسه مثل ما هو، ولا عم تآمنوا فيه أكثر؟ شلون ولائكم للسيد لسه مثل ما هو، ولا ازداد فيكم الولاء؟ ولائكم لإيران مثل ولائكم للسيد، لأنه ولاء السيد بيجي من إيران. لا حدا يقول لي أنا بحب السيد بس ما بحب إيران. احكي هالحكي للسيد تبعك، السيد تبعك إذا بسمعك هيك بدبك بنيعك. السيد تبعك سيده في إيران، يعني السيد تبعك سيده في إيران، بدبك بنيعك إذا سمعك عم تغلط على إيران. خلي بالك، انتبه من السحسوح.